السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إذا حصة اليوم غادي تكون عبارة على مجموعة من التمارين من درس لي برونون بوسيسيف أو ضمائر الملكية. كتذكير rappel, le pronom possessif sert à remplacer un nom précédé d'un adjectif possessif. هاد لي adjectifs possessifs هما mon ton son هما صفات الملكية. المهم هاد لو برونون بوسيسيف هاد الضمير الملكي كيعوض لنا واحد الاسم اللي هو لو نون كيكون مسبوق بادجكتيف بوسيسيف. il permet d'éviter la répétition des noms كيحيد لنا داك التكرار اللي كنعاودو ديال الاسم. مثال j'ai écrit ma lettre، كتبت الرسالة ديالي. avez-vous écrit la vôtre، واش كتبتي ديالك. بلاص ما نعاودو لو نون ديال ما لتر اولا لا لتر درناه عوضناه ببرونون بوسيسيف. اذا هذا هو الطابلو اللي كنا شرحناه في الدرس. ان بوسيسور يعني كاين عندنا غير واحد اللي كيمتلك داك لوبجي ولا ديك الحاجه. بليزيور بوسيسور عندنا بزاف ديال اللي كيمتلكوا ديك الحاجه، يعني بزاف ديال المالكين. اذا اللي بغى يشوف الدرس ديال البرونون بوسيسيف غادي يلقى رابط الفيديو اسفل في قناه الوصف اسفل الفيديو. سبقنا ديجا شرحناه. اذا ندوزو للتمارين. اذا هذه هي الصفحه الاولى من التمرين. ديروا بوز الفيديو وخدموا التمارين في شي ورقه ومن بعد ديروا بلاي كملوا التصحيح. اذا هذه هي الصفحه الاولى للتمرين، الصفحه الثانيه، الصفحه الثالثه، الصفحه الرابعه، الصفحه الخامسه، الصفحه السادسه. هذه اخر صفحه. اذا ندوزو مباشره للتصحيح لا كوريكسيون. إذا السؤال كيقول remplacer les groupes de mots suivants par un pronom possessif. غنعوضو هاد الجملة الاسمية بواحد البرونوم بوسيسيف. اكزامبل تا شامبر، الغرفة ديالك. لاتين يعني ديالك، يعني عوضنا هاد لا شامبر، هاد تا شامبر بلاتين. بلاص ما نعاودو هاد لو نون كنعوضوه ببرونوم بوسيسيف. نجيو ليكزامبل الاول مون بورتفوي، يعني البورتفوي ديالي نعوضوه بلوميان. عندنا بورتفوي ماسكيلان وعندنا مو كتعني ان سول بوسيسور. ليكزامبل الثاني سي كلي، عندنا لي كلي راه فيميناه وعندنا بوسيسور واحد ها هي سي. غنقولو لي سي لحقاش عندنا بليزيور كلي. عندنا الكلي هما السوارت. تي بابي ماسكيلان غنقولو لي تيان. سا كارت ديدونتيتي، لا كارت ديدونتيتي راه فيميناه. بيرمي دو كوندوير، بيرمي راه ماسكيلان نقولو لو سيان يعني ديالو. سون بيرمي دو كوندوير نقولو ديالو. سا كارت ديدونتيتي يعني لا كارت ديالو نقولو راه ديالو. لور باسبور نقولو لور. هنا واحد الحاجة، هاد لور هذا راه ادجكتيف بوسيسيف. هذا راه ديتيرمين بوسيسيف، هذا راه هو صفة من صفات الملكية. هذا درس بوحدو. هذا لور راه ماشي هي هاد لور الاولى. هاد لور راه ديال برونون بوسيسيف، يعني هذا راه ماشي هاد لور الاولى راه ماشي هي اللغة الثانية. راه هذا بوحدو هذا بوحدو. اذا نحاولوا ما تخلطوش عفاكم بين الدروس بجوج. هما راه متقاربين بزاف ولكن مختلفين، راه كل واحد بوحدو. ندوزو ليكزامبل الاخر. نقولو لا نوتر. الدرس ديال
لي زادجيكتيف بوزيتيف اولا لي ديتيرمينون بوزيتيف راه ما فيهمش لي زاكسون. باش نخالفوهم على الدرس ديال لي برونون بوزيتيف هادو راه درناهم في لاكسون سيركونفلكس اولا الشابون لا نوتر. عندنا لا فاليز فيمينا داكشي اللي درنا هنا. نوتر فاليز يعني الفاليزه ديالنا لا نوتر ديالنا بلا ما نعاودو هاد لو نون فاليز. فوتر ساك الساك ديالكم نقولو لو فوتر. كما كتشوفوا هاد فوتر راه ديال برونون بوسيسيف. هاد فوتر و نوتر اللي كاين هنا راهم ديال ادجكتيف بوسيسيف. لوغ فواياج السفر ديالهم نقول لوغ ديالهم. هاد لوغ راه برونون هاد لوغ راه ادجكتيف. فو فاكونس العطل ديالكم نقولوا لي فوتر ديالكم لي فوتر. السؤال رقم اولا المثال رقم 11 مي ليفر الكتوبه ديالي نقولوا لي ميان. عندنا ان سو بوسيسور لي ميان. ما فامي كل لا ميان. لا فامي فيميناه سون امي الصديقه ديالو نقولوا لا سيان. لا لحقاش عندنا فيميناه راه امي فيميناه سون امي الصديقه ديالو لا سيان ديالو. سي زافير يعني الاغراض ديالو نقولوا لي سيان. لحقاش افير عندنا فيميناه و ان سول بوسيسور. لوغ بارون اباء ديالهم الاباء ديالهم نقولوا لي لوغ راه عندنا بليزيوغ بوسيسور. كون كان عندنا بوسيسور واحد نقولوا لوغ غير بوسيسور واحد نقولوا الاباء ديالو. ولكن الا كان عندنا هما الاشخاص هما بزاف نقولوا الاباء ديالهم. داكشي اللي زدنا اس هنا حتى انا نديرو لي لوغ بحال هكذا. طون طرافاي يعني الخدمه ديالك نقول لو تيان. طرافاي راه ماسكيلا وعندنا ان سول بوسيسور. فوتر فواتير السياره ديالكم. لا لقاش فيمينا عندنا فواتير فيمينا نقول لا فوتر. سون جورنال لو جورنال ماسكيلاه وعندنا ان سول بوسيسور قلنا الجورنال ديالو نقولو ديالو لو سيان. مون ادريس راه فيمينا وعندنا ان سول بوسيسور ها هي مون نقولو لا ميان. لقاش عندنا ادريس فيمينا. سي فلور نقولو لي سيان. عندنا فلور بلوريال درنا هنا سيان بلوريال وعندنا ان سول بوسيسور. اذا ندوزو ليكزيرسيس دو كولور يعني لون. اون بلو لي برونون بوسيسيف بالزرق لون بالزرق لي برونون بوسيسيف اي اون فيغ لي برونون ديمونستراتيف. لي برونون ديمونستراتيف راه تا هو درنا عليه ديجا واحد الدرس تلقاو رابط الدرس اسفل الفيديو وغادي تلقاو حتى التمارين ديالو اسفل الفيديو نيت. جو نيم با ترو مون ديسير يعني ما كيعجبنيش بزاف الديسير ديالي. لو تين الير ميور لو تين يعني ديالك كيبان يعني كيبان زوين. اذا لو تين راه برونوم بوسيسيف راه ماشي برونوم ديمونستراتيف. اذا نلونوه بالزرق. جو في ميتر لي فاليز دون لا فواتير غادي نحط الباليزات في السيارة في الطوموبيل. سي لا و سي سون ابخوندر واش حتى هادو غادي ناخدهم هادو اللي كاين هنا. سي لا راه برونوم ديمونستراتيف. اذا نديرو بالخضر. l'exemple 3 je ne trouve plus mes stylos راه ما لقيتش السيلوات ديالي. افيفو لي فوتر واش عندك ديالك. هاد لي فوتر راه برونوم بوسيسيف. اذا نديروه بالزرق.
حتى الاول ليكزامبل الاول راه نسيت مدرتوش، حتى هذا راه نديروه بزرق راه نسيت مدرتوش قبيله. اذا ليكزامبل 4 سي شوسيت. لي شوسيت هما التقاشر سون غونشي دون لو تيغوار. لو تيغوار هو المجر. لي شوسيت يعني التقاشر راهم مرتبين في المجر، ديبا يعني في الاسفل. سي شوسيت يعني التقاشر ديالو سون غونجي دون لو تيغوار ديبا يعني التقاشر ديالو راهم مرتبين في المجر لتحت، ديبا يعني لتحت. لي ميان يعني دياولي دون لو تيغوار اوديهون يعني كاين في المجر الفوق. لي ميان راه عندنا برونون بوسيسيف، اذا نلونو بالزرق. كنظن التمرين واضح وسهل. اذا ندوزو للتمرين الموالي. غيكري يعني عيد كتابة en remplaçant. عيد كتابة الجمل réécris les phrases en remplaçant la partie soulignée par un pronom possessif. عيد كتابة الجمل وغادي نغومبلاسيو يعني نعوضو هاد لا بارتي سوليني، هاد هادشي اللي عليه السطر بواحد برونوم بوسيسيف. جو ني با ميتر تي شوسير. ما كيعجبنيش ندير الاحذيه ديالك. جو ني با ميتر نقول لي تيان، ما كيعجبنيش ندير ديالك. عندنا تي يعني كتخاطب داك الشخص، نقولو تي شوسير ما كيعجبنيش ندير الاحذيه ديالك. اذا جو ني با ميتر لي تيان ما كيعجبنيش ندير ديالك، يعني عوضنا تي شوسير بلي تيان. اسكي لا بري سيكلي يعني واش خدا السوارت ديالو. عندنا ال راه ماسكلي داكشي علاش قلنا علاش واش خدا السوارت ديالو. لي كلي عندنا ماسكلي، لي كلي راه هما السوارت كيتكتبوا بجوج صيغ هكدا اولا هكدا، يعني راه بجوجهم صحاح. اسكي لا بري لي سيان واش خدا ديالو. لي سيان يعني هما كنهضروا على السوارت. لي سيان راه عندنا فيمينا لحقاش عندنا كلي فيمينا. فوسي نوتر فواتير، ها هي الطوموبيل ديالنا. فوسي لا نوتر، لا نوتر ها هي ديالنا. فوسي لا نوتر. اماندين امنه. اماندين يعني خدات، امنه هي اخذه او دات معاهم. اماندين امنه سون شابو اون فاكونس، دات القبعه ديالها، الشابو يعني القبعه ديالها في سفر. اماندين امنه لوسيان. لوسيان بقاش عندنا شابو ماسكيلون، داكشي اللي هضرنا لوسيان. اماندين امنه لوسيان اون فاكونس. اماندين الدات ديالها في سفر. دوما غدا توماس رونجورا سون بيرو. دوما توماس غدا توماس رونجورا، هذا في الفيشير سامبل غادي يرتب سون بيرو يعني المكتب ديالو. غدا توماس غادي يرتب البيرو ديالو. سون بيرو هي اللي غادي نعوضوها بلوسيان. لوسيان لقاش عندنا بيرو ماسكيلاه وعندنا ان سول بوسيسور. غدا توماس غادي يرتب ديالو. اذا التمرين واضح. ندوزو للتمرين اللي من موراه. Exercice 4. Remplace le groupe nominal en gras par un pronom possessif qui convient. يعني نعوضو هاد الجروب نومينال يعني هاد المجموعة الاسمية هادي اللي اون غرا بواحد البرونوم بوسيسيف المناسب كي كونفيان هي المناسب. غون موا سيت غوم، رد ليا هاد الكومة. سي ما غوم راه الكومة ديالي. نعوض هاد سي ما غوم هي اللي غادي نعوضو. غون موا سيت غوم سي لا ميان. عندنا لا غوم فيمينا نديرو لا ميان. عندنا ان سول بوسيسور راه ديالي. إذا ندوزو ليكزامبل 2. سي ديسان هاد الرسومات سيغ لي بيرون سون نو ديسان. هاد الرسومات اللي فوق البيرون راهم الرسومات ديالنا. نو ديسان راه عندنا نو كتعني راه بليزيوغ بوسيسور. الا كان عندنا ان سول بوسيسور نديرو نوتر، ولكن عندنا بليزيوغ بوسيسور.
داكشي علاش درنا نديرو لي وديالنا نقولو لي نوتر. هاد الرسومات اللي فوق البيرو راهم ديالنا، كنهضرو على هاد الرسومات لي ديسان. سو مونطون يعني المونطون ressemble à ton montant، يعني هاد المونطون كيشبه المونطون ديالك. يعني كيقولو طون مونطون نعوضوها بلو تيان، ومع هاد البريبوزيسيون ا مقدرش نقول الو تيان، ملي كتلاقى مع لو نقول او تيان. هاد المونطون كيشبه المونطون ديالك. سو مونطون غوسومبل او تيان، هاد المونطون كيشبه لديالك. اذا تمرين واضح. ندوزو ليكزرسيس 5. اذا السؤال رقم 5 كيقولك، اولا التمرين رقم 5 كيقولك كومبليت لي فراس باغ لو برونوم بوسيسيف كي كونفيان، يعني كمل هاد الجمل بواحد برونوم المناسب. سي شوسير، لي شوسير هما الاحذية. سون ا موا راهم ليا. اذا ما حد كتخاطب شي شخص غادي تقول ليه لي تيان. ودنا لي شوسير فيمينا داكشي اللي درنا لي تيان بحال ما كدا، وعندنا بليزير داكشي اللي درنا هنا لي، لقاش عندنا هنا هي شي سي شوسير يعني راه بلوريال، داكشي اللي درنا هنا لي بحال ما كدا وزدنا اس هنا. سون سيغ ليطاجير ديالك راهم في ليطاجير. اولا الا كنت كتهضر مثلا على شي واحد اخر غتقول لي سيان. اذا ندوزو رقم 2 نوتخ بالون، يعني الكره ديالنا اي ان بو فيو، الكره ديالنا راها قديمه شويه اي ان بو فيو. فو بوفي نو بريتي، تقدروا فو بوفي بحال قلتي كتخاطبوا بزاف، اولا ممكن يكون شخص واحد. بوفي يعني تقدروا تسلفونا لو فوتر، لو فوتر. عندنا ان سول بالون، هي راه درنا ليها لو، يعني هاد فو يعني كتخاطب بزاف، يعني درنا فوتر لو فوتر. تقدروا تسلفونا ديالكم. شنو هي ديالكم؟ هي الكره، كنهضر على الكره، تقدروا تسلفونا ديالكم. دوزو السؤال رقم 3. كون يعني ملي، كون جوبلي مون ايكير يعني ملي نسيت. ايكير هو المثلث اولا الكوس. ملي نسيت الكوس ديالي. توم بقيت، توم سلفني، نقولو سين. لاسين بقاش عندنا ايكير فيميناه، درنا لا توم سلفني ديالهم على الكوس. يعني ملي نسيت المثلث ديالي اولا الكوس ديالي. توم ما بقيت لاسين، يعني توم سلفني ديالهم، يعني المثلث ديالهم. نوتخ شامبر اي او بروميير ايطاج، يعني الغرفه ديالنا راه كاينه في ليطاج الاول. نقولوا ملي كنهضروا على لا شامبر فيمينا نديرو لا، نقولوا ديالكم لا فوتر. فوتر هي ديالكم، لا فوتر ديالكم. اي او دوزيام يعني ديالكم في الطاج الثاني. كنهضروا على ايطاج يعني في الدوزيام، يعني كاين في دوزيام ايطاج. الا كنت كتهضر مع داك الشخص المخاطب تقول ليه لا فوتر، والا كنت كتهضر مثلا على الغرفه ديال شي واحد غائب تقول لا لوغ ديالهم، يعني بجوجهم صحاح. ندوزو ل5. جو ني با دو ستيلو يعني ما عنديش كاع ستيلو. تي بو مو بريتي، واش ممكن تسلفني ديالك، يعني كنهضر مع شي واحد، هاهي هادشي يعني كنخاطبو شي واحد. تي بو مو بريتي لو تيان، هاهي لو كتعني هي ديال ستيلو، لو تيان هي ديالك، واش ممكن تسلفني ديالك. نوز افون نو زابيتود يعني عندنا كنمتالكو اولا عندنا لي زابيتود هما العادات ديالنا. لي زابيتود العادات ديالنا. لي إلزون لي لوغ حتى هما عندهم العادات ديالهم. راه عندنا بليزيوغ بوسيسور، هاهي كيما كتشوفو نو راه عندنا بليزيوغ بوسيسور. هاهي هنا إلزون
عندنا راه بليزيوغ بروسيسور راه هما بزاف، داكشي اللي درنا له افيك اس. كون كانت عندنا عندنا شخص واحد ان سول بروسيسور نديرو لو افيك اس. هادي درنا لي لقاش هما كاين بزاف ديال لي بروسيسور لو ايزون لي لو حتى هما عندهم ديالهم. عندنا العدد ديالنا وهما عندهم ديالهم. كيسيون رقم 7. elle ne sait rien de ma vie، يعني ما عرفت حتى شي حاجه من الحياه ديالي. et je ne sais rien de la sienne، كنهضر على لافي، راه عندنا فيميناه. ها هي لا، عندنا فيميناه داكشي اللي درنا لا سيان. et je ne sais rien de la sienne، يعني وانا ما عرفت حتى شي حاجه من ديالو. السؤال رقم 8. شاكا بي سا بار، كل واحد يخلص الباي ديالو، كل واحد يخلص داكشي ديالو. فو نتوما تخلصوا ديالكم. لا كتعني هاد لاباي راه عندنا فيمينا، داكشي اللي درنا. ديزولي. لا كتعني هاد لابار راه فيمينا. بي راه فيرب بيي يعني يخلص. نتوما غادي تخلصوا ديالكم. موا لا ميان، موا لا ميان انا غادي نخلص لابار ديالي، يعني النصيب ديالي اولا الجزء ديالي. ندوزو لاخر صفحه. بول سو بلاندغ، هاد لو فيرب تروازيام جروب يعني كيشكي اولا يشكو، شكا يشكو. بول se plaint de ton comportement، se plaint بول كيتشكى من السلوك ديالك. يتي te plaint وانت كتشكى من، كتهضر على الكومبورطمون ديال بول، حتى انت كتشكى من الكومبورطمون ديالو. نديرو دي سيان. من الكومبورطمون، هادي سيان كتهضر على الكومبورطمون ديال بول. ها هي لو كومبورطمون دو بول. بول كيتشكى من الكومبورطمون ديالو وحتى انت كتشكى من ديالو. Nous sommes voisins، حنايا جيران. son appartement est à côté du، نقولو دي ميان لقاش كنهضر عليا بوحدي. nous sommes voisins حنايا جيران. son appartement الشقة ديالو، لابارطمون هي الشقة ديالو. اكوتي دي ميان، الشقة ديالو حدا ديالي. إذا ندوزو ل11. je leur ai donné mon adresse، عطيتو لادريس ديالي، العنوان ديالي. il m'a donné، لا كنهضرو على لادريس راه فيمينا. il m'a donné la sienne اولا لا لور. راه عندنا ال افيك اس، راه عندنا بزاف. il هو جو لور يعني انا عطيتهم العنوان ديالي وهما. il افيك اس كتعني هما. il m'ont donné la leur. لقاش كنهضرو غير على ادريس وحده، داكشي علاش درنا هنا لوغ بحال ما قلت. كان عندنا بزاف ديال لي زادريس نديرو لوغ افيك اس. وهما عطاوني ديالهم، عطاوني غير عنوان واحد، هما بزاف. هاي ال افيك اس يعني هما عطاوني ديالهم. جو لوغ دوني مون ادريس هنا في باسي كومبوزي. عطيتهم العنوان ديالي وهما عطاوني ديالهم. كنظن واضحه. كيسيون رقم 12. جو موكيب دو مي زافير، يعني غادي ندير الاغراض ديالي. il vous faut occuper دي، نقولو فوتر. كنهضر على لي زافير يعني الاغراض، وانتوما غادي ديروا الاغراض ديالكم، داكشي ديالكم دي فوتر. بقيت كنخاطبوا واحد المجموعه، داكشي اللي درنا فوتر.
وعندنا بلوريال لي زافير، داكشي علاش درنا زدنا اس هنا. 13 الى رونجي سي زافير، يعني راه هو رتب الاغراض ديالو، اي موا جي رونجي لي ميان. افير عندنا فيمينا، هداكشي اللي درنا ميان فحال ما هكدا، وعندنا لي زافير عندنا بلوريال زدنا اس فحال ما هكدا. 14 سي فوتر فواتير اون بان، يعني الا كانت سي راها كونديسيون، الا كانت الطوموبيل ديالكم يعني ما خداماش في عطب، سي فوتر فواتير اون بان نو بوفون، يعني نقدروا فو بريتي نقدروا نسلفوك ديالنا لا نوتر، لاقاش حنا مجموعه راه بليزيور بروسيسور، لا نوتر نقدروا نسلفوك ديالنا. فواتير عندنا ان سول فيمينا، هاي درنا هنا لا، هيا لا راه فيمينا، وحنا بليزيور بروسيسور درنا نوتر، هيا لا نوتر. الا كانت الطوموبيله ديالكم يعني خاسره نقدروا نسلفوكم ديالنا. مون اورديناتور فونكسيون اوسي بيان، يعني البيسي ديالي اولا الحاسوب ديالي راه خدام مزيان كو لو تين، خدام على ديالك، الحاسوب ديالي راه خدام مزيان على ديالك لو تين. عندنا ان سول اوبجي، داكشي علاش درنا تيه، الحاسوب ديالي خدام مزيان على ديالك، اولا ممكن نديرو على ديالو هو الا كنا كنهضروا على الحاسوب ديال شي واحد اخر. السؤال رقم 16 اخر سؤال، دون موا لا طايفوي، عطيني الورقه ديالك، جو فودغي كومباري مي ريبونس او تيان. بقات عندنا لا فوي فيمينا درنا فحال ما هكدا. دوني موا لا فوي، دوني موا تا فوي، عطيني الورقه ديالك، جو فودغي كومباري مي ريبونس او تيان. بغيت نقارن، كومباري هي مقارنه، هذا راه فيرب كومباري يعني مقارنه، يعني بغيت نقارن مي ريبونس، بغيت نقارن الاجوبه ديالي مع ديالك. عندنا لي ريبونس بليزيور، نزيدو اس هنا، جو فودغي كومباري مي ريبونس او تيان، بغيت نقارن الاجوبه ديالي مع ديالك. إذا على هنا كيكون سهل الدرس، وشكرا.